السلام عليكم. لا صاحبي، ما صاحبي، ها سامي بارد. كان دخل مش عارف كان هذيك بارد. لا حاجة صوت. اليوم رانا في ستاد ميلود هاتفي تاع بالقايد، جينا نعاونوا رواحنا، الدخلة راهي قريبه منا، نادم يسترزق شوية، ثاني نعاونوا الجماهير اللي راهم جايين على برا، ثاني راهم بزاف la plupart غير تاع برا هنا، تاع نلقاو يتفرجوا في قهاوي كاع. ايوا هذه ومرحبا بهم وماكله تاع الدار ثاني تجي نقية، وهذه هي.